السلام عليكم طلاب. نكمل وياكم مختبراتنا لمادة علم الأدوية. راح ناخذ اليوم شيء بسيط عن Acute Inflammation. راح نسميه بالتريبل ريسبونس لأن هو خاص هذا بصراحة بالهستامين release. So what is histamine? Histamine belongs to a group of compounds called autocoid that include, in addition to histamine طبعا, prostaglandin and serotonin. شغلها تعتبر transmitter, chemical transmitters, نواقل. These autocoids differ from circulating hormones in that they are produced by many tissues rather than in a specific endocrine gland. الهرمون أيضا تنقل لنا إعازات معينة وتسوي لنا regulation بالجسم، لكن تفرز من منطقة محددة، يعني من غدة معينة مثلا pineal gland غيرها، هرمون ثايرويد هرمون. هنا أنا أدي الأوتوكويد لا، من مثلا الهستامين يفرز من الماست سيل موجود بكثرة بالجسم. طبعا أكثر منطقة يتوزع بها الماست سيل مسؤول عن الهستامين هو النوز. So histamine is a chemical messenger that mediates، راح يكون مسؤول عن allergic and inflammatory reaction، الحساسية اللي نحس بها احنا بالتعبير العام، اللي هو مثلا تحس انه itching عندك فتحكة بالجسم، عندك حرارة بمنطقة معينة، او تنضرب على منطقة وتشوف لونها يتغير، اغلبها مسؤول عنها الهستامين. ايضا عندي ال H2 موجود بالجي اي تي، يفرز لي الجاستريك اسيد سكريشن اللي هو ال HCl and the neurotransmission in parts of the brain. So, inflammatory reaction of histamine. Release of histamine. Stimuli causing the release of histamine from tissues include the destruction of cells. أي destructions بالcells، يعني whatever type of cells راح يحفز لي الماست سيل بطريقة يعني، والماست سيل راح يسوي لي ريليز للهستامين، والهستامين راح يسوي لي عليه. نعطيك أمثلة على destruction of cells. مثلا أدي الكولد، واحد من يحس بالبرد جدا، شوف أكو مناطق بجسمه تحمر. bacterial toxins، نفس أكو أنواع من البكتيريا، هي أو الفيروسات نعتبرها هي نفسها أنتيجين محفزة، أو السكريشن مالتها، سكريشن مالتها والأكسوديت ممكن يحفز لي الماست سيل. بيستينج، طبعا أكبر محفز للهستامين ممكن يكون البيستينج والفينامز. تشوف مرة طفل يجيك وجهه مقلوب قلب، مثلا منطقة قريبة على العين، شوف المنطقة من يم الخشم مالته لحد العين كلها مورمة، عبالك فشي مرعب، بينما هو تأثير يعني نتيجة الهستامين، وعلاجه أيضا نعطي أنتي هستامين مثلا أو هيدروكورتيزون والأمور تمام. or trauma. Types of histamine receptor. أدي ال H1 H2 H3 H4. احنا راح نحكي ال H1 وال H2 اللي هي المين راح نتعامل وياها. ال H1 حكينا وين موجودة بالماست سيل داير مدار الجسم many tissues، وال H2 ريسبتر موجودة بالجي اي تي. H1 receptor antagonist، يعني اليوم راح نحكي عن الأدوية اللي هي تقفل لي ال H1. زين انت من الافكت الفارماكولوجيكال افكت مال الهستامين صارت عندك فكره اني من اعطي H1 انتاجونست ايش راح يصير؟ اكيد مثلا راح تخفف لي انفلاميشن، راح تخفف لي الاتشنج، راح تخفف لي ريدنس. طبعا بيها تقسيمات هي معقده اكثر، لكن راح نختصرها عليكم سيديتنج ونون سيديتيف او نون سيديتنج. نبدي بالنون سيديتيف اللي هي طبعا تعتبر النيو جينيريشن، ما تسبب لي النعاس، الستريزين مثلا والليفوستريزين، ايضا اللوراتيدين والديسلوراتيدين، أدي التيرفينادين، أدي الفيكسوفينادين. أغلبكم متعاملين وياها، لازم أكو شخص ماخذ على الأقل نوع أو نوعيتين من الأنتي هستامين.
sedative antihistamines اللي ممكن يسبب لي النعاس. أيضا طبعا sedative هو يعتبر side effect أو adverse effect، يعني ممكن أستفاد من هذا السيديشن أستخدمه بحالات تعالج الإنسومنيا مثلا. عندي لي كلورفينيرامين موجود معظم الشرابات مع الأطفال ومع الكبار طبعا، مع الحساسية ومع الكولد اند فلو. بروميثازين، دايفينهيدرامين، أبوهم المشهور واللي هو البروتوتايب طبعا اللي هو الألارمين. كليماستين، سايبروهيبتادين. السايبروهيبتادين اللي طبعا دا يستخدموه حاليا مشهي لأن عنده أيضا إفكت على السيروتونين، فهو أنتي هيستامين وبنفس الوقت هو يشتغل لي على السيروتونين، يسوي لي ريجوليشن، بالتالي ينظم لي الابيتايت من جديد او يزيد الشهيه بصراحه. ايضا شراب مال الاطفال مالته المعروف بالفرعوني وبهواي تسميات يعني يمكن مطلعين عليها. ترايبروليدين، طبعا الترايبروليدين ايضا يجي مع السيدوفيدرين بشراب الاكتيفيد، بشراب الاكتيفيد. and هيدروكسيزين اللي هو الزرتك. H2 receptor antagonist، صارت عندكم فكرة عن شغلها، يعني تقليل الأسيد بالجي اي تي، تعالج لي الحموضة أو يعني اكو هواي كيسات طبعا متعلقة بال HCl secretion، مو بس الحموضة يعني. These are a class of drugs used to block the action of histamine on parietal cell in the stomach, decreasing the production of acid by these cells، اللي هي نيزاتيدين، الرانتيدين اللي هو الزنتاك، السايمتيدين اللي هو التجميت. طبعا أقل واحد بين استخدام حاليا هو التجميت لأن يعني عنده إفكت على الهرمون، يعني يزيد الهرمونات الأنثوية أو يقلل الهرمونات الذكرية نوعا ما. الفاموتيدين معروف بالفاموسام. أيضا هذا الجروب أقدر أستخدمه بعلاج كيسات الجيرد. شنو معنى الجيرد؟ جاسترو إزوفاجيال ريفلكس ديزيز، الارتجاع المريء يعني. نكمل بالنسبة للأكشنز أوف هيستامين. عنده إفكت على السموث ماسل. Histamine causes contraction of the smooth muscle of the ileum, bronchi, and the bronchioles and uterus. يعني الهستامين من يزيد ممكن يسبب لي تقلصات بهواي أماكن من ضمنها الجهاز التنفسي bronchi and bronchioles، يسبب لي ضيق بالتنفس، فذلك ممكن أنتي هستامين شوية يسوي لي ريلاكسيشن ويحسن من البريثنج. بالنسبة للبلاد فيزل راح يسوي لي فازو دايليشن. هذا الفازو دايليشن ممكن احنا نشوفها بريدنس بسيط يعني. capillary permeability also increases causing edema. إذا زاد الهستامين مثلا في المرحلة الثانية، البيرميابيلتي نفسها مال البلاد فيزل، طبعا تيني بلاد فيزل ما داحكي على الميجر بلاد فيزل، ممكن يسبب لي أدمة. يسبب لي أدمة يعني accumulation of fluid. Okay, about the skin. Histamine released in the skin causing itching because it stimulates sensory nerve ending. يعني حكينا الفازو دايليشن راح يسبب لي ريدنس مثلا، لكن بالنسبة للإتشنج اللي نحسه، الحكة يعني الإزعاج اللي نحسه نتيجة الأجسام الغريبة، نتيجة تحفيز السنسوري نيرف اندنج من قبل الهستامين. Gastric secretion. Histamine stimulates the secretion of gastric acid by action on H2 receptor. H2 receptor راح يزيد الحامضة، حمضية يعني يزيد لي HCl الموجود بالجي اي تي. طلاب عندنا تريبل ريسبونس. تريبل ريسبونس تكلم عنها في عالم لويس، قال أنا من استخدم الهستامين، طبعا موجود عندكم بالأول 3 أسطر يعني. إذا سوينا الانجكشن راح نلاحظ فد حالة معينة، حالة ثابتة خلينا نسميها وبيها فد duration معين. If histamine is injected intradermally or when the skin is exposed to physical trauma, a triple response will be elicited يعني راح يظهر عندي will be show that consists of normal physiological response of the skin to physical, chemical or mechanical trauma that will not cause destruction to the integrity of the skin.
يعني هو protective mechanism بالحقيقة. صح احنا بدنا نشوف اكو فد change يمكن ما يعجبنا، لكن هو يظل هو protective mechanism، يظل هو protective mechanism. So it is the triple response of Lewis is a cutaneous response that occurs from firm stroking of the skin. هو فسرها ممكن أعطي يعني histamine injection intradermally، وراح أشوف هاي الميكانيزم اللي راح تصير عندي. ما ننسى إنه هي تظل هي protective mechanism. عندي 3 cells type that deal with this triple response. عندي smooth muscle in the microcirculation، عندي الاندوثيليوم اللي هي ممكن تعمل ويا الكابيلاري مثلا، وايضا عندي sensory nerve ending. About the localized red spot، اول steps انا راح اشوفها اللي هي red spot. Immediate redness of the skin extending for a few seconds around the site of injection that appears within a few seconds and recovers maximally in about a minute. Direct vasodilation due to capillary dilation. يعني red spot هو نتيجة الكابيلاري dilation يحصل خلال 3 ثواني إلى 15 ثانية تقريبا. Okay. Extending for a few millim، يعني ما يأخذ مساحة كبيرة. ده يقول لك around the site of injection ما راح يمتد هواية. اوكي، هاي اول فقرة راح تصير عندي. ايضا راح تصير عندي الفلير. what is the meaning of flare؟ اوكي، refer to the irregularly outlined area of red skin spreading beyond the red line. اوكي، احنا حكينا اول فقرة red line، هنا راح يصير عندي spreading beyond the red line. The flare is due to an axial reflex، يعني مو نتيجة direct vasodilation. Skin receptors in the epidermis are stimulated by the release of histamine from mast cell. أكيد الأكسل reflex وتأثير الهستامين من الماست cell راح يسوي لها stimulation. The stimuli from the skin receptor travel up the sensory neuron and relate antidromically to the sensory neuron from arteriole. The stimuli from the skin travel down the sensory neuron from the arteriole and causes arterial dilation by releasing of substances B. So we have another neurotransmitter which is called substance B. Substance B acts on arterioles and causes vasodilation, increasing blood flow to the arterioles. أي vasodilation احنا ممكن نشوفها يصير عندي بشكل redness، بشكل منطقة بارزة يعني ويا الريد لاين طبعا. وقلنا الأساس مالته تنسون is due to an axial reflex. Antidromic conduction when impulses travel in the opposite direction. Orthodromic conduction when impulse conduction is in the usual direction. طبعا مو بس أيضا السبستانس B، يعني نقدر نقول evidence is presented to indicate that vasodilator peptide مثل الكينين، neurotensin or substance B, okay, is implicated in the chain of biochemical events responsible for this flare. اوكي، عندي الستيب الثالث او الشو الثالث وتذكر ويل أدمة. الحقيقة يظهر عندي خلال دقيقة إلى 3 دقائق occupying the same area as the original red spot of injection site. okay, the same area due to increased capillary permeability. يعني عندي vasodilation بس هنا راح أزيد عندي permeability راح أسوي لي أدمة بشكل أوضح وأكبر من انتفاخ يعني واضح جدا مؤلم نوعا ما. and due to exudation of fluid from capillaries and venules. داير ما داير، بما أنه عندي خلفة permeability فراح يتحرك عندي يمين ويسار. اوكي، أول بارت مثل ما تشوفون هذا الريد سبوت صار عندي على اليسار نتيجة direct stimulation أو firming.
3 to 15 second. 2 عندي الفلير مثل ما تشوفونه. اوكي. 20 إلى 40 ثانية ممكن يصير عندي. ثالثا ممكن يصير عندي أيضا الأدمة أو نسميها بالويل. هذا بعد فترة من الزمن ممكن يصير عندي هاي الندوب البسيطة. أوكي. أيضا ممكن تروح. بالحقيقة هي تابعة للتربل ريسبونس، ماكو شي يخوف إن شاء الله. يعني ممكن يشوفها أو صايرة عندك، أو شخص هسه يشوف الصورة يتذكر إنه مرة صارت عنده هذا التربل ريسبونس. هذا نتيجة الهستامين. أيضا يتعالج بسهولة. ممكن تعطيه أنتي هستامين. ممكن اكو علاجات ثانية ايضا تسيطر لي على الهستامين، بس هي ما تصنف كانتي هستامين، يعني drugs with antihistamine effect. شكرا جزيلا طلاب. كنا نتمنى نقدر نحضر وياكم بالمختبر ونشوفه يعني بشكل فعلي اكثر، نجربه يعني. على كل موفقية يا رب. اي سؤال تقدرون تسألوني اياه على المنصة او عن طريق ممثل المرحلة. شكرا جزيلا.